عار على كل المنظومة الرياضية في مصر اللي حصل امبارح. طلع عاهر بيه حسين او عامر بيه حسين كما يقال، قالك ان احنا هنشوف تقرير الحكم وتقرير مراقب المباراة، كاتبين في تقريرهم ولا لا الواقعة بتاعت حسين الشحات، وسامع اخبار بتقول ان هي مباراتين و20,000 جنيه. رسالتي لكل لعيب في الدوري المصري زي ما قلت امبارح: ليه خصومة مع أي حد في الملعب كله جوزين إقلام، سواء حكم، لعيب، خصم، جمهور، إداري، كل من هو حوالين التراك في المباراة ليك حق عنده، اديله جوزين إقلام، خشوا تصالحوا في الممر أو في أوضة مغلقة زي ما قال الإعلام. أنا عايز أسأل سؤال للإعلام المصري: هو ده لو لعيب في نادي تاني غير النادي الأهلي ما كانش اتذبح واتعلقت له المشانق؟ كفاية عار وكفاية قلة أدب، وكل ده بيعمل احتقان بين الجماهير. إن أنا لما أشوف لعيب بيسب الدين وبيضرب لعيب بالقلم ياخد مباراتين و20,000 جنيه، ده اسمه تهريج. ده سب الدين، ده سب الدين في القانون المصري بياخد 6 شهور حبس. تاني، سب الدين في القانون المصري بياخد 6 شهور حبس. يا إعلام العار خليك حيادي وابعدوا عن شحن الجماهير، واحنا مش طالبين غير ان كل واحد ياخد حقه وبس.